شهدت ولاية وهران الاحتفالات الرسمية المخلدة للذكرى 56 لعيدي الاستقلال والشباب، وذلك بتنظيم استعراض شعبي ضخم على أنغام ورشيد وطنية مجدت النصر الجزائري واستذكرت التضحيات. طبعتها ألوان الرايات الوطنية مرفوقة بفرق فولكلورية جابت شوارع الباهية وهران من مفترق طرق فندق الشيراتون إلى غاية نهج جبهة التحرير الوطني بواجهة البحر. التغطية كانت ليس كريمة سواق. اليوم لكم تشاهدوا الاحتفالات المخلدة للذكرى 56 لاسترجاع السيادة الوطنية. كما كنتم تشوفوا كل هنا ساكنة مدينة وهران شاركت في هذا الاحتفال الضخم، الاحتفال الكبير، احتفال بعيد النصر وعيد الشباب. الحمد لله احنا الشعب بفضل هاد الناس اللي ماتوا على الدولة والناس اللي ماتوا على هاد البلاد، رانا ننعم بالاستقرار وبالرفاهية. تحية الجيش الوطني، البحر والجو والأرض، الله يحفظهم، الله يسترهم، الله يحفظ بلادنا، الله يستر بلادنا.